ارواح نوريك les étapes كيفاش يتولي هذا المحرك. ليون 2022 ماشي 50000، cale latérale خسرتو في moteur complet، تقاسلو ال vilebrequin وتقاسلو ال bloc. شوف ال vilebrequin تاعنا كيفاش مقيوسه، شوف راهي ممسوحه، راهي متمحات كاع، وبلاصه ال cale latérale في ال bloc تقاست. شوف بلاصة ال cale latérale، هذه ال cale latérale اللي تجي منا وهذه ال cale latérale اللي تجي منا، هاي بلاصتها ما كانش. تسمى même تمونتي cale latérale راح تزيد دور ويزيد يصير نفس المشكل، و même تمونتي vilebrequin ما كانش بلاصة ال cale latérale، تسمى لازم له moteur complet. ارواح نوريك les étapes كيفاش يتولي هذا المحرك. شوف هنا تجي vilebrequin، هنا يجي bloc moteur، وهنا يجي débrayable. Débrayable راهو ثقيل بزاف، ثقل تاع débrayable ياثر على ال cale latérale. ال cale latérale تاعنا تجي بين ال vilebrequin وال bloc. هاد ال cale latérale الجديدة شوف كيفاش دايرة، وهاد ال cale latérale اللي ممسوحة شوف كيفاش دايرة. غير ياثر عليها débrayable تبدا تتاكل، غير تبدا تتاكل بشوية توشي ال vilebrequin، كيما رانا نشوفوا هنا vilebrequin راهي متوشيه بزاف. هاد ال vilebrequin كي يصرى فيها jeu وتولي توشي في ال bloc، تبدا تمسح direct في ال bloc، بلاصة ال cale latérale في ال bloc تتقاس، وغير يصرى هاد ال jeu ويولي فيها jeu بزاف، ال débrayable تاعنا يولي فيه jeu axial، يزيد يعاود يطرطق لك ال débrayable، يروح لك بال moteur بال vilebrequin بال débrayable بال cale latérale، يطرطق moteur complet. في هاد الحالة لازم غير تلحق طوموبيل تاعك 20000 تشونجي ال cale latérale باش ما يصراش ال jeu في ال vilebrequin، طرطق لك bloc وتشري موتور جديد كيما في هاد السيارة.